غزة وشعب غزة الآن من كربلاء المقدسة ينتفضون لإيقاف مجزرة تباد بحق الشعب الفلسطيني بعدما تركتهم الأنظمة العربية والأجنبية ليقتلوا في فلسطين. ها هم مئات الفلسطينيين يتواجدون داخل مدينة أبا الأحرار سيد الشهداء الإمام الحسين، وهم يرددون لبيك يا رسول الله، فلا ناصر لنا إلا الله والإمام الحسين. ها هم الفلسطينيون يلتجؤون إلى قبر سبط رسول الله من أجل قضيتهم ومن أجل معتقداتهم ومن أجل انتهاء ومن أجل إنهاء القتل الجماعي الذي يتعرضون له أبنائهم وأهلهم في غزة.